لو عايزة أكرهك في شخص أو مؤسسة هرجع لأصولها وأدور على نقط الضعف اللي فيها وأمسك الحفار وأحفر فيها أكتر وأكتر عشان أحل كل المعاني الإيجابية اللي كان ممكن توصلك. وهي دي اللعبة اللي بتتلعب دلوقتي على واحد من رؤساء مصر السابقين، جمال عبد الناصر، اللي ليه إيجابياته وسلبياته زي أي إنسان، واللي أغلب الناس بتتحامل عليه بسبب أخطائه السياسية. والخطأ هنا إنه ما ينفعش تقيم شخص غير لما تعرف دوافعه وأسبابه. ومصر في العهد الملكي وتحديدا آخر فتراتها ما كانتش في أحسن حال، وده لأن مصر كانت محتلة اقتصاديا وسياسيا. عندك مثلا السفير البريطاني في مصر، سلطته كانت أقوى من سلطة الملك، وبإشارة منه وزارات تتشال وتتحط، لدرجة وصلت إنه يخلي الملك يلغي مجلس النواب اللي اختاره الشعب بعد يوم واحد من انعقاده. كل الصور اللي احنا بنشوفها لمصر في العصر الملكي في الحقيقة ليها جانب تاني خالص، وبتعبر بس عن جزء صغير من الواقع. أول حاجة طالها الخراب كانت الاقتصاد، وقانون الإقطاع ادى صلاحيات لطبقة الأغنياء يتملكوا كل الأراضي الزراعية في الدولة. وفي إحصائيات بتقول إن وقتها من 18 مليون مصري كان في حوالي 300 شخص يمتلكوا أكتر من 6 مليون فدان، وباقي الفلاحين مجرد خدم بيشتغلوا بالسخرة عند الأعيان والملاك. والفترة دي اتوثقت بطريقة مباشرة وغير مباشرة في أفلام. الملك فاروق في نهاية حكمه كان بيملك حوالي 96 ألف فدان، معظمهم ورثهم من أبوه الملك فؤاد الأول. ده غير إن أرباح الشركات المساهمة وصلت في عصر الملكية لحوالي 20 مليون جنيه، وكانت كلها من نصيب الرأسماليين الأجانب وشركائهم المصريين. نسبة البطالة في بعض فترات الملكية وصلت 46%، وما كانش في عدل في توزيع الثروات. وفي إحصائية سنة 1942 بتقول إن الأسرة اللي بتتكون من 4 أفراد بتحتاج في الشهر 4 جنيه علشان تعيش، في حين إن أجر العامل ما كانش بيكمل 2 جنيه. مصر في العهد الملكي عانت كمان من العنصرية، وكل وسائل الترفيه من سينما ومسرح وأوبرا كانت مخصصة للأغنياء بس، والطبقة البسيطة كانوا بيشتغلوا ضمن الخدم والحاشية جوه قصور البشوات. ويقال إنهم كانوا ممنوعين يمشوا في شوارع معينة في اسكندرية وإسماعيلية عشان ظهورهم بيعكر مزاج الطبقة الغنية. وكان في اضطهاد لأبناء الفقراء والفلاحين، وكانت بتقوم جلسات في البرلمان المصري بتحذر من تعليمهم، لأنهم كانوا شايفين إن ده هيغير من تفكيرهم وهيخليهم يحلموا بحياة مش شبه حياتهم، وإن كل اللي المفروض يتعلموه هو الزراعة وإزاي يستخدموا الفاس والجاروف. طبقة البسطاء من العمال والفلاحين كانوا هم كبش الفدا في الوقت ده. ولأن مصر كانت لسه تحت الحكم البريطاني، في حوالي 1 مليون مصري راحوا مع الجيش الإنجليزي علشان يشاركوا في الحرب العالمية الثانية، حرب مش بتاعتهم ولا تخص وطنهم، منهم اللي رجع ومنهم اللي مرجعش. وبعدها وفي نهاية العصر الملكي مصر تنهزم في حرب 48 عشان يظهر بعدها على الساحة مجموعة من الضباط المصريين اللي قرروا يثوروا على الحكم الملكي، وسموا نفسهم الضباط الأحرار، ويخلعوا النظام الملكي من جذوره ويأسسوا لمصر جمهورية وسلطة مستقلة، ويبقى لمصر صوت مستقل في كل المحافل الدولية وكيان قائم بذاته. وبعد شوية خلافات ما بينهم، عبد الناصر يحكم مصر وياخد قرارات ترتب عليها حاجات كتير منها الحلو والوحش، بس لازم تعرف ملابسات القرارات دي علشان تقدر تحكم. أول حاجة عملها عبد الناصر بعد ما مسك الحكم إنه أصدر قانون الإصلاح الزراعي، وده بعد ما قرأ مقال للدكتور راشد البراوي أستاذ الاقتصاد في كلية التجارة، واللي كانت بعنوان اقتصادي يقترح إعادة توزيع الثروة الزراعية وتحديد الملكية. وفي نفس اليوم استدعاه جمال عبد الناصر واستدعى كل أهل العلم في التخصص ده، لحد ما بدأ في التنفيذ بناء على آراء المتخصصين. قانون الإصلاح الزراعي بيحدد فيه ملكية الأراضي للطبقة الغنية كحد أقصى 200 فدان للشخص الواحد، ووزع الفايض منها على الفلاحين بمقدار 5 فدادين لكل فلاح. وقدر الفلاح المصري يرفع راسه بعد سنين عاشها في الظلم والعبودية، وبقت الأرض اللي بيزرعها بإيده مكتوبة باسمه من حقه. والإنجاز التاني لعبد الناصر والأهم هو السد العالي، اللي حمى مصر من خطر الفيضانات اللي عاشت في سنين طويلة، وكان ليه دور كبير في توليد الطاقة. لكن واجه عبد الناصر في رحلة بناء السد العالي مشكلة كبيرة كانت على وشك إنها توقف المشروع كله، لكنها كانت التمهيد لإنجاز أكبر اتكتب في تاريخه. مصر علشان تبني السد العالي طلبت قروض وإمدادات مالية من البنك الدولي علشان يساعدها، لكن بريطانيا وفرنسا اتدخلوا ومنعوا أي مساعدة لمصر. وقتها طلع عبد الناصر في بيان رسمي وأعلن إنه تم تأميم شركة قناة السويس، وبقت شركة مساهمة مصرية مستعدة تجذب استثمارات مختلفة. ووسط فرحة المصريين بالقرار ده في الشوارع واحتفالهم بيه، إلا إن العالم كله قابله بالهجوم، وافتكروا إن عبد الناصر استولى على القناة وهيتحكم فيها، وبكده هتتأثر حركة التجارة العالمية. تأميم القناة فتح علينا النار من فرنسا وبريطانيا، وكان سبب في العدوان الثلاثي على مصر لكنه فشل، وبعدها تعرضنا للنكسة سنة 67. ولو قراراته كانت سبب النكسة، فهو كمان ورا المكاسب اللي حققها الجيش المصري في حرب الاستنزاف اللي مهدت لنصر أكتوبر واستعادة الأرض مرة تانية.
بدأ عبد الناصر يوجه الجيش المصري علشان يبدأ عمليات عسكرية على الأراضي المحتلة، واللي كانت من ضمنها عملية تلغيم ميناء إيلات وعمليات ضرب خط بارليف. وقتها الاحتلال عرض إنهم يرجعوا سيناء لمصر من غير حرب، بس في المقابل مصر تكون دولة محايدة ملهاش أي دخل باللي بيحصل للدول العربية. لكن عبد الناصر رفض مساومة العروبة بمصر، وطلب إن الأراضي العربية كلها ترجع، يا إما مفيش صلح ولا تفاوض. وده لأن عبد الناصر كان بيحلم إنه يجمع العرب تحت راية واحدة بتحكم العالم. وفي سنة 1958 عبد الناصر وقع اتفاقية تأسيس الجمهورية العربية المتحدة بين مصر وسوريا، عاصمتها القاهرة تحت رئاسة جمال عبد الناصر. لكن تحصل خلافات بين الدولتين ويتفك الاتحاد بعد 3 سنين بس، وبالتحديد سنة 1961. لكن حلم توحيد العرب كان مستمر مع عبد الناصر، وفي سنة 1963 يتفق مع العراق وسوريا لتأسيس جمهورية عربية متحدة جديدة. والاتفاق كان بيقول إن مصر وسوريا والعراق تبقى دولة واحدة مشتركة، وتكون عاصمتها مدينة القاهرة، واللي كان هدفها دولة بتقوم على وحدة الثقافة والتاريخ. لكن للأسف ما استمرتش غير 3 شهور بس، واتفككت بسبب خلافات بين عبد الناصر والأحزاب السورية. وفي سنة 1961 أعلن عبد الناصر عن تعديلات جديدة في الدستور، واللي بتنص على إن التعليم في كل مراحله المختلفة بقى من المجان، وده بعد ما كان مخصص لفئات معينة بس بسبب مصاريفه العالية. وبعد سنين عاشها الطلاب المصريين في تفرقة عنصرية وهجوم من المجتمع ورفضه لتعليم الفئة الفقيرة من أبناء الفلاحين. عبد الناصر لما خلى التعليم بالمجان كان هدفه إنه يخلي مصر دولة في مصاف الدول الكبرى في العلم والبحث. يمكن محققش النتيجة اللي كان عاوزها، لكن خلينا متفقين إن جيل الشباب الحالي أغلبنا خريجين الجامعات والمعاهد المصرية اللي توفرت لنا بالمجان بسبب عبد الناصر، ودي فرصة أجدادنا ما كانش ليهم نصيب فيها، لأن التعليم في العصر الملكي كان مقتصر على فئة قليلة منهم بس. عبد الناصر كان بيدعم أي مكان في العالم بيتحرر من سلطة العبودية أو الاحتلال، واعترافه بسيادة أي دولة بعد تحررها فتح لمصر علاقات قوية مع دول كتير لحد النهاردة، زي اعترافه بتأسيس جمهورية الصين الشعبية في الوقت اللي ما اعترفتش بيها أمريكا. وقد إيه لحد النهاردة الجميل ده الحكومة الصينية ممتنة بيه لعبد الناصر والمصر. عبد الناصر عنده أخطاء سياسية وده الطبيعي، لأن محدش فينا كامل ولا يملك الصح المطلق. عبد الناصر مات لكن ساب نقط كتير إيجابية لازم تشوفها وتتكلم عنها زي ما بتتكلم عن مساوئ. وأخيرا احنا مش بندافع عن شخص بعينه، احنا حبينا نحكي لك من وجهة نظر تانية، وفكر مين ليه مصلحة انه يخليك تكره رئيس حكم بلدك لمدة 18 سنة، واللي زي ما كان ليه سلبيات ليه كمان إيجابيات ما ينفعش تنكرها.